بل هو آيات بينات في صدور الذين Try to أوتوا pronounce sound of العلم whistle. Fi sudu. This voice. Okay. في صدور Yes. في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون Illa وقال Waqadimun. It is a soft and kind of إلا bold. Wa. الظالمون Your sound will be full in. Okay. Illa إلا Waqadimun. الظالمون وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين أولم فيهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليه إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب Do ولا qalqala. يأتي Do qalqala bounce. Slightly عذاب bounce. Yes, very good. عذاب ولا يأتينهم بغتة وهم لا يشعرون يستعجلونك بالعذاب وإن Do qalqala. عذاب Remember one thing عذاب in this Quran, when the Biduk color will come, so then you must do Qalqala, okay? بالعذاب. Then بالعذاب وإن جهنم لمحيطة محيطة. محيط. تصحى. محيطة محيطة بالكافرين يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون كل نفس كل ذائقة نفس كل ذائقة نفس الموت. ذائقة الموت ثم إلينا ثم إلينا ترجعون والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا غرف. تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العالمين
الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون Here it is. وكأي Ajrul. When I move my cursor is mean you did mistake. What is this? Ajrul. أجر العاملين الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم ولئن سأ- ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنى يؤفكون الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون وما هذا